مرحبا بكم معنا البنات. اليوم غادي نديرو شناك حلو بحال لي باتيسري بدون عجين مورق، بلا دليك، بلا دير كونجلي، بلا والو. دونك هاد الشناك غادي نحتاجو ليه العجينه، وغنحتاجو الحشوه اللي كتكون من هاد لي زانغريديون اللي عندنا ولا كريم باتيسير. دابا غادي ندوزو لي زانغريديون المقادير ديال العجين. غادي نحتاجو لهم 500 غرام ديال الدقيق فرص، عندنا بيضه كامله، عندنا 2 معالق ديال الزبده من اصل حيواني او ما يعادل 75 غرام ديال الزبده، هكا تكون بدرجه حراره المطبخ. عندنا كاس ديال اليوغورت طبيعي، 3 المعالق ديال السنيده، عندنا معلقه كبيره ديال خميره العجينه الفوريه، خميره الخبز، عندنا كاس ديال الحليب دافي. هادشي العجينه. التوريق غادي نحتاجو ليه نشا اولا مايزينا، غادي نحتاجو ليه خماره، هكا خماره ديال الحلوه، غادي نحتاجو ليه الزبده شي 150 غرام ديال الزبده. انا عندي تقريبا 200 غرام ديال الزبده من اصل حيواني. اللي عنده توفرت عنده الزبده من اصل حيواني يديرها، كانت عنده المارغرين يستخدموا المارغرين، غير هذيك تجي في لوغو ديالها احسن من المارغرين. غادي نحتاجو ندوبوها من بعد منين نعجنوا العجينه. في العماره غادي نديرو عندنا هنايا شويه ديال الزبيب، عندنا لي بيبيت دو شوكولا، وعندنا لي فروي كونفي، وعندنا ناباش باش ندهنوا لي شنيك ديالنا ملي يخرجوا من الفران. نبداو دابا. غادي نشدو واحد الزليفه بحال هكا، غادي نديرو فيها هادوك 3 المعالق ديال السنيده، غادي نديرو فيها هذيك المعلقه ديال الخميره، وغنزيدو عليهم شويه الحليب. كيف ما كنعرفوا الحليب دافي والخميره والسنيده كيتفاعلوا مع بعضياتهم، ومن الاحسن الا كانت عندنا الملحه في العجينه ما نخلطوش الخميره مع العجينه باش دير خدمتها. نسيت قبيصه ديال الملحه حتى هي غنديروها في الدقيق. هادو غنخليوهم في الجنب يتفاعلوا مع بعضياتهم، وغادي ندوزو نديرو لي زانغريديون ان شاء الله في هذا الدقيق. غادي نديرو شويه ديال الملحه، شويه، غادي نديرو هذوك المعالق ديال الزبده. كيف ما كتشوفوا راهي دايبه بالحراره ديال المطبخ. غادي نديرو هاد البيضه، غادي نديرو الكاس ديال اليوغورت الطبيعي بدون سكر، وغادي نبداو نجمعو بشويه بشويه في العجينه ديالنا. غادي ندخلو الدقيق مزيان هاد لي زانغريديون، ونزيدو عليهم هاد الخليط اللي درنا ديال السنيده والعجينه والحليب. غادي نجمعوا العجينه، ولا ما تجمعاتش لكم غتبقاو تزيدوا بشويه بشويه هاد الحليب دافي. غادي نجمعوا العجينه البنات، وغادي نرجعوا لكم ان شاء الله من تجمع معنا العجينه. كيف ما كتشوفوا معنا البنات دابا عجننا العجينه، حيدتها من القصريه، درتها فوق البلون طرافاي ديالي اللي ممسوح مزيان، دلكتها مزيان حتى فريمون عادت رطبه. درتها في هاد الزليفه، دهنت الزليفه بالزبده، درتها في هاد الزليفه. دابا غادي نغطيها بشي سيرفيات عندكم هكا في الكوزينه كيف ما كانت، وغنخلوها ترتاح على جنب. مني غادي نحطوها ترتاح غندوزو باش نوجدو لا كريم باتيسير. في الفيديو اللي قبل ديال لا طارت درنا لا كريم باتيسير صنع منزلي. اليوم استعنت بهذه، درت نص سيترو ديال الحليب، فيه 4 المعالق ديال السكر سنيده، و3 المعالق ديال لا كريم باتيسير ولوغو ديال الكراميل. غادي نحرك هادشي كامل، وغادي نديرو ان شاء الله فوق البوطه باش تعطينا اون كريم باتيسير. البنات نسيت قبيله ما قلتش لكم، الحليب راه ما درتوش كامل، هز ليا تقريبا هذاك الكاس اللي شفتوه هز ليا تقريبا النص ديالو، وزدتو شي شويه ديال لاغوم ديال الكراميل، نسيت ما زدتهاش في الاول. يعني نتوما البنات اي اغوم عندكم تقدروا ديروها، هي كيلكو سوا فاني كراميل اللي عندكم تقدروا ديروا غير لي ساشي ديال لا فاني. دونك غنمشي دابا نوجد لا كريم باتيسير ديالي ونحطها تبرد، وابخي ارجع انا وياكم مني غتخمر ليا العجينه باش نوريكم كيفاش غادي نديروا طريقه التوريق وطريقه ديال الحشو ديال لي شنيك ديالنا. دونك فوالا البنات رجعت معكم من بعد ما خمرات لينا العجينه كيف ما كتشوفوا.
ها هي غادي نديغازيها، يعني نحيد من هذا الهواء اللي فيها. وكيف ما قلت لكم وجدت لا كريم باتيسير درتها في الثلاجه لي طون اللي غادي نوجد فيه العجينه بعدا من بعد ما ديغازيتها هكا. صح لو بلون طرافاي. المهم بلاصه اللي غتخدموا فيها تكون فريمون مسحينه مزيان. وكنبداو نقطعوا في هاد العجينه كويرات بحال هاد الشكل. الخميره هذه ديال الحلوه راه كتعطي هذاك ليفي ديال العجينه المورق، يعني بلا ما تبقاي تحتاجي ديري الزبده بدلك شي في كونجلي، صافي كديري غير الزبيده هكا وكديري معها الخميره. دونك غادي نحط هاد الكويرات هنا، غنشد نشا، ندير نشا فوق البلون طرافاي ديالنا وكنبدا نطلق بالمدلك، نطلقو مزيان. نتوما على حسب واش بغيتوهم هكا رقاقين ولا غلاظ. انا كنبغيهم ما بين وبين، يعني غادي نطلق شي شويه هكا. وغادي ندير هذيك الخماره غادي نديرها في الزبده. هانتوما من بعد ما بردات الزبده درنا هاد الخماره في الزبيده، غنحرك كلشي وغنبدا نطلق وندهن. ندهن العجينه، نبدا نطلق وندهن حتى نكمل. غادي ندير هكا، غندير 3 ديال الطبقات في الاولى و3 الطبقات في الثانيه. غندير جوج ديال لي غولو. غنوريكم الطريقه ومن بعد نطلق. فوالا كندهنو بالزبده، كنحطو على جنب، كندوزو للبول الثانيه، كنطلقوها حتى هي تمدلك هكا. ماشي مشكل هكا زعما ما يجيوش مقادين. حنا في الاخر كاع ملي غنبغيو نبداو نعمروهم بلا كريم باتيسير ولا فروي كونفي وشوكولا غادي نقادو مربع ولا مستطيل على حساب. غادي نهزو هذيك اللي طلقنا قبيله دهناها بالزبده ونعاودو نحطو فوق منها هادي هكا، ونعاودو نرجعو ندهنوها بالزبده. وانتي غادا على حسب الكويرات، على حسب الكويرات اللي باغا ديري. كاين اللي غايبي يدير 3 طبقات، كاين اللي غايبي يدير 6، على حساب كل واحد وشحال من طبقه غادي يدير هكا. الطبقه الاخرى ما كتدهنش بالزبده. ليفي ديال النشا البنات كي قلت لكم راه كيهشش وكيعطي انك بحال خدامه بلاطات فريتي العجين المورق. كيف ما شفتوا البنات صافي غنبقاو غاديين على هاد الطريقه حتى نكملوا لي بول ديالنا على حساب نتوما شحال من طبقه كيف قلت لكم بغيتو، ورجعوا ابخي من بعد ما نكمل هادوك جوج لي بول ديالنا. فوالا رجعت معكم البنات من بعد ما بردات لينا لا كريم. ها هي كيف ما كتشوفوا وجدات، درتها في الثلاجه حتى بردات مزيان. والعجينه كيف ما كتشوفوا انا درت 6 ديال الطبقات. وانتم عندكم هذيك 500 غرام تقدروا تخرجوا منها 12 كره، تقدروا تخرجوا منها 6 الكرات. انا درت 6 الكرات في كل بوده، في كل حربول غادي نصايبوا. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كنورق وكندهن بالزبده وكنعاود ندير الطبقه الثانيه كيف ما شفتوا في اللقطات اللي فاتوا. كنورق عاوتاني وكندهن بالزبده وكنحط. درتهم في الثلاجه جمع راسو واحد شويه وغادي نبداو دابا نطلقوا بالدلاك ونديروا مستطيل ونحاولوا مع العجينه. انا راه خرجوا لي جوج، وحده راه باقا في الثلاجه وبغيت نخدم معكم هادي.
هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا هذيك الزبده دابا كامله اللي دهناها من الوسط كامله غادي تديها في العجينه. وانتم كتقادوا ليها هكا الحواف ديالها كتجي واعره بحال ديال الزنقه تماما، كتجي غزاله البنات. غير جربوها وردوا عليا في لي كومونتير. حتى لا كريم انا قلت لكم لا كريم اللي صايبت ما صايبتش لا كريم اللي مالفه نورمالمون صايبت معكم في لاطارت. هاد لا كريم اللي صايبت راه غير ديال البواطه اللي واجده مستحضر ديال الكاسترد او الكريم باتيسير، وزدت عليه لاغوم ديال الكراميل كيف وريتكم قبيله. صافي انا كنظن هذا هو السمك اللي بغيت. ما كنحملهمش غلاط. صافي غنقلبها لهاد الجهه باش نخليها غليظ. غندوزو دابا لا كريم باتيسير. غادي نيطاليوها فوق من لاباط ديالها. غنوصلو حتى لهنا وغنحبسو. علاش غنخليوه هنا؟ حيتاش ملي غادي نروليو غنبغيو فين تشد لينا العجينه مع العجينه. الا درنا لا كريم ما غاديش تشد لينا العجينه كاع. شويه غنخليو من هنا ونخليو من هنا. هكا انا فضلت انني ندير فيهم اليوم الزبيب ولي فروي كونفي ولي بيبيت دو شوكولا. البنات انا ماشي بالضروره انكم ديروا هاد لي 3 انغريديون، زعما كاين الا فوت تقدروا ديروا غير الزبيب بوحدو لي بيبيت دو شوكولا. كاين عاوتاني اللي كيديرهم غير خاويين من الوسط غير بلا كريم باتيسير صافي حتى هما كيجيو زوينين على حسب داكشي اللي عندك في الدار. غادي ندير شويه زبيب غادي نرش لي بيبيت دو شوكولا حتى هما. وغادي ندير لي فروي كونفي. انا كيعجبوني عامرين من الداخل. وانتم عاوتاني البنات على حسب لو غو ديالكم واشنو كيعجبكم. قلت لكم تقدروا ديروا الزبيب تقدروا ما ديروش كاع، داكشي كيبقى ذوق. مهم الطريقه تكون كوريكت. صافي دابا غادي نبداو نجمعو بشويه بشويه باش يجونا هذوك الدوائر من الجنب. ملي كنوصلوا لهنا كنورقوها بحال هكا باش تشد لينا. بحال هكا البنات كيخرج لينا هكا. هذا دابا غنديروه في الثلاجه يبرد شي شويه وغادي نجبد الحرب والاخر حتى هو نخدمو بنفس الطريقه ونرجع معكم باش نوريكم طريقه التقطيع ديالها وملي غنخشيوها في الفران. فوالا البنات ملي درنا لي بودان في الثلاجه شدوا راسهم شي شويه كنشدوا خيط بحال هكا نحطوا البودان فوق من سطح العمل وكنحيدوا هذه الاولى كنديروا فيها هكا كنحيدوها. ابري كنبقاو نقطعوا على حسب السمك نتوما اللي بغيتو. واش كتبغيو لي شنيك غلاط او لا رقاق. انا هذا هو الجهد اللي كيعجبني. صافي وكنهزوهم وكنحطوهم في الطاوله. فوالا نعاود معكم واحده اخرى. كيجيو عامرين من الداخل
صافي البنات من بعد كدهنوهم بالحليب وكديرهم في الفران يطيبوا. ملي غادي يطيبوا نخرجوا من الفران كندهنوهم بالناباج نسناوهم هكا كيتكلاو هما دافيين حيت فيهم الزبده، ونرجعوا معكم في المنظر الاخير ديال هاد الشنيك ديالنا. فوالا البنات هادي لو ريزولتا فينال. مني طاب لينا لو شنيك ديالنا، درت ناباج في كاسرونه دوبته ودهنت هاد الشنيك ديالنا. كيجيو فريمون هشاش وكيجيو عامرين لا كريم باتيسير و لي بيبي دو شوكولا لي فروي كونفي، وكيجيو مرقين فريمون مرقين من الداخل. فوالا كيجيو بنان. نتمنى ان هاد الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم. ما تنساوش لي لايك وتبارطاجيو لا فيديو الى عجباتكم لا فيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.